سلام الفرح. شلال الفرح برنامج شعري، شعاره الوحيد الفرح لكل الناس. شلال الفرح برنامج للي بيعرفوا يحبوا على الأرض، بيكتبوا بقدموا من إذاعة لبنان الشاعر مارون كرم، وبيشاركوا بالتقديم ربع حمدان. بلش مشوارنا مع شلال الفرح. بطلت حبك شو بعد بدك، زهقت الدنيا وهجرتها دربك، عيونك معدلن سحر مدري كيف، بشوفن وبتطلع بلا تكليف، ما عادت افزع ليش ما بعرف، ما عاد فيهن سر بيخوف، يمكن لأني ما عدت حبك وهجرتها دربك، ما عدت شوفن دنيتي ولا عاد هني سلوك. لقيتن بحر بالشوق غرقني، وللحب شوقني تاري وهم، مش عارفي لحقتك بكرة بتجي، وبتحن للماضي بس عالفاضي، يمكن ما رد عليك، عرفتهن عينيك بيكذبوا مثلك، ومن هيك ما بحبك وهجرتها دربك. الدني بسيرتك فيكي تخبي حيرتك، عيونك بيقولوا عاش أو إنك بحبوا عالقة واقعة على شوشتك. وليش بدك تكذبي وعمين، الله يعينه قلبك المسكين، صابر عطيشك مبتلي، ويمكن يخيب ظنك وما عم تسألي، قلبك إلك وما حدا رح ينوجع عني. يا ناطرة وبتركض الأيام، وعايشي بالوهم وبتلوني الأحلام، شي زهر شي وردي، بكرة بتصحي من الحلم وبتعرفي هالدرب لوين بتودي. وملبكي ومحيرة بأمرك، وكل ساعة بوج ومش قادرة تقولي اللي بيفكرك، لوين أخرت الغنز والأيمتي، بتتمرجحي قلبك وإن كان بيحبك تبقى ضحكي بعد.
للشاعر منذر الحجار أطفنا هالوردتين هالحكايتين المكتوبين بلغة شعرية رقيقة ورائية. بحبر أخضر ربيعي بيكتب شعرنا منذر الحجار شعر الحب، لأن الشعر دايما أخضر وعايش بربيع دايم. شاعر منذر الحجار من مواليد شحيم سنة 1942، متخصص بعلم النفس. بلش حياته بعالم التربية وبعدها انتقل لإدارة الجمارك، وبين الوظيفة والشعر وزع حياته. بيقول منذر الحجار بمقدمة ديوانه لو عن الشعر العامة: الشعر العامة طريق آدمية، لما بتمشيها ما بتحس بتعب المشوار. بالمختصر أنا بعتبره وردة بتساهم بتنويع الأزهار بالحقلة. وبيكمل شعرنا عن الشعر العامة وليلي بخلفني منكم بيقول: هودي قصايدي وهيدي طريقتي بالشعر، وهيدا أنا بقدم هالديوان، وإنت أو أنت لما بتخلصوا من قراية قصايدي رح تلاقوا قصايدي كتير بهالديوان، هي بتقربكن، هي كأنكن أنتو بدكن تقولوها لحبايبكن. ونحن منقول لمنذر الحجار: انت شاعر مهم، وشعرك وصل لقلوبنا وقرناه لحبايبنا، وزيدنا من هالشعر الطيب، واهلا وسهلا فيك بشلال الفرح. شاعر مبدع، والشعر بانتظار الاكثر من شعرك الطيب. صباح الخير يا لبنان، عام ولا وعام طلوا بان، وشو بتنفعك كلمة صباح الخير والخير طالع والرزق هربان. بتنفعك كلمة صباح الخير والخير طالع من نصيب الغير، ولبست ريني عجرم وصبير، والملبس لوز ومرة وكاس عيدك ممتلي أحزان. لوزت مرة ودمعتك عوجنتك حرة، وكل مرة زود عن مرة، وكل ما قلنا السنة منرتاح بيروح أملنا بالفضا تخان. نشتهي العمران والإصلاح،
منزيد نحس وأهقرة ونواح، ومن زمان الحبل عالزرار لهترى ولا تقطع الخيطة. ومن زمان الحبل عالزرار مهترى عكترة التكرار، مرت سنين بتقصف الأعمار، ومن جبلنا انقطعت الخيرات وسطح البسيطة ضاء بالسكان. ومن جبلنا انقطعت الخيرات، نشف نبوعة ويبس الرزقات والأمل، يا حرق قلبي مات، ومن بعد ما مات الأمل متنا موتة خمول وما حدا سألان. ومن بعد ما مات الأمل متنا، والسبب تفريق كلمتنا، وكان قبل اليوم زلمتنا، لو مرت الأعياد يتهنى ويجمع لفيف الأهل والخلان. ولو مرت الأعياد يتهنى، واليوم غير القهر ما عنا، وما في أمل نرجع مثل ما كنا، حتى وعلينا بخلت الأمطار وانبدل كانون بحزيرة. توا علينا بخلت الأمطار، والناس عرفت شو جرى وشو صار، إنه الطبيعة في لها أسرار، من حي شخص منزه الأخلاق بيوقع عليه الحيف والبهتان. حي شخص منزه الأخلاق فيها الدنيا بينضام وبينداق، ومن حي شخص بينكر الخلاق بيعمل السبعة ودمتها وبيضل تحت الستر والكتمان. بيعمل السبعة ودمتها وبتختفي عماله برمتها، وألحان ما بتنكشفش طمتها، يا خالق بلا اعتراض عليك صب عدلك عابني الإنسان. يا خالقي
بلا اعتراض عليك اشفق على الناس اللي بتلتفت ليك ذكرونا بلهبة المليك قسم منا بياكل الأسمار وقسم في عد العجو لهيان القصيدة الموجعة شحرور الوادي بثلاثينات من القرن الماضي، ومن هيك الأيام لليوم ما تغير شي، بعدنا مثل ما كنا، طمع وضغينة وتفرقة، والكبير بياكل حق الصغير، والغني بيزيد غنى والفقير بيزيد فقر. آه يا لبنان، قديشك فقير برجال رجال، وقديش أهلك بيستاهلوا ناس يكونوا بالمسؤولية أحلى من هيك. نرجع لشحرور الوادي. أسعد الخوري الفغالي هو مؤسس المنبر الزجلي الأول بلبنان، أول من كون المنبر الزجلي بأركانه الأربعة. قبل الشحرور كان الزجلي بلبنان مشرشر بالسهرات الضيعوية، بالمناسبات اللي بتصير بالضيعة، أعياد، أفراح، مآتم وغيرها. وإجا الشحرور وقال لا، الزجلي بيحمل أكتر من هيك. ومن يومها صار هالنوع من الفن الجميل ببلاده في إله مسارح وجوقات ورواد وناس عشاء لهاللون الجميل اللي أصبح من التراث اللبناني المهم، والفضل وكل الفضل لشحرور الوادي. شلالات ما بتنشف من المي، شيخ نصيف اليازجي المبدعين والإبداع المطلق خلق الشيخ الشاعر المفكر اللبناني الخلاق الشيخ نصيف اليازجي سنة 1800 من عائلة أدب وشعر وفلسفة. وكان الشيخ اليازجي زهرة عصره وكل العصور اللي بدها تجي بعده. الأمير بشير الشابي اللي كان أيامه أمير لبنان وبيعرف قيمة الأدب والأدباء وقيمة الشعر والشعراء، من كتر إعجابه بفكر الشيخ النابغة قربوا منه وعملوا مستشاره الخاص. وكان الشيخ نصيف خير المستشارين اللي بيعرفوا يشيروا بالخير والرأي الصائب. وكتير من الأعمال الخيرة اللي عملها الأمير الشاب بعهده كان للشيخ اليازجي الأيد البيض بصنعة، وللشيخ اليازجي مؤلفات عديدة بالأدب والفلسفة والتاريخ. نصيف اليازجي كتب الشعر والشعر العام بنوع خاص، ومن شعر الشيخ الشاعر نصيف اليازجي رح نقرأ هالقصيدة الغزلية الحلوة.
شابهت بدر النور بالخلقة لمن لبست الجبة الزرقة. انت القمر والبدر يا غندور، ولكن منين للبدر هالمشقة؟ انت القمر والبدر يا غندور، بالطالع المسعد وفيض النور، برجك بقلبي لم يزل معمور، خيمت فوق شرقيه حتى انشغل قلبي، وانت المخبى فيه لهالسبب غرقان هالغرق. السبب محجوب عن عيني، والحجب ما بينك وبيني، بالله لا تنكر وفى ديني، دين المحب عليك، تنظر عيوني ليك، وش كان يصير يا بيك لانك بتمرق صوبنا مرأة. قصيدة الشيخ نصيف اليازجي طويلة شوي، وهالقد بيسع برنامجنا منها. واللي بدنا نقوله عن الشعر وعن الحب، انه بعض الحب والشعر بخير، وبعض المرأة هي المصدر الاول اللي بتمد الشعر بشريان الحياة. بعصر اليازجي وقبل اليازجي وبعده، لكل حلوة عم تساهم باستمرار الحب والشعر بالدنيا، وبتساهم باستمرار الكون. منقدم لها القصيدة لصاحب الشلال من ديوانه شلال الفرح. امبارح ذكرتك كنت مع غيري، عم حب مش عم حب مش فهمان، المهم اني استكترت خيرك وشربت كاس محبتها مليان، وقديش اسود راس يا انسان. بيكون عنده كل شي بده، وعلمش إله عيونه بيتعدوا، وبيشوف أحلى شي مش عنده، وبيضل قلبه للغرب جوعان، لك قديش أسود راس يا إنسان. ما في شبه ما بينك وبينا، انت الشمس هي من الشمس وينا، وبس عيني تلتقي بعينا بحس من ايدك صرت فلتان، قديش اسود راس يا انسان. في سر بالنسوان بيحير، ما بيعرفوا غير اللي هالدني مسير، إنساننا عنده غوى يغير، وبيكون صحنه طافح ومليان، لك قديش أسود راس يا إنسان.
الصحن، نفس الأكل والشرب، نفس المسافي بالبعد والقرب، ومنهجر العنا تنحب الغرب، وأوقات حتى ناكل من نهان. لك قديش أسود راس يا إنسان. يمكن عكتر الشم والملقى بيضيع عطر الطيب الحبقة، وحتى نخلي حبنا يبقى لازم نغذي الحب بالحرمان، مدام أسود راس هالإنسان. لازم ما ناكل غير جوعانين، ولازم ما نشرب غير عطشانين، وهيك نتعامل مع الحلوين، وهيك منخلي الحلا منصان، مدام أسود راس هالإنسان. ولو مثلنا النسوان بيكونوا مية عمية العهد بيخونوا، ما كان طفل بيطلع عيونه بيشبه بيو اللي بيو كان. قديش انتو كبار يا نسوان، وقديش ما فيك خير يا إنسان. من إذاعة لبنان كنا معكم، من شلالات شعراء لبنان قدمنا لكم الصافي من شعرهم، ولكل مستمعين إذاعة لبنان ولكل المستمعين بالعالم فتحنا قلوبنا. اللي متمنى اللي بدنا إياه إنه نكون قدرنا رضيناكم. شلالنا مليان شعر صافي، وجرارنا مليان محبة، وقلوبنا ما بتعرف إلا الحب، ومشوارنا معكم طويل. لكن هلأ خلص المشوار لليوم، ومنلتقي معكم بمشوار جديد. مارون كرم وربع حمدان بيقولولكن قطركن.